السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. خوتي، جيت نوجد معكم هاد القريشلات البلديين او الكرص بنكهات مختلفة. غادي ندوزو ان شاء الله المقادير وطريقه التحضير، فبقاو معايا لاخر الفيديو، فرجه ممتعة. المقادير عندي هنا معلقه صغيرة ديال الملحة، معلقه ونص جلجلان، معلقه كبيرة نافع، معلقه حبه حلاوة، عندي 8 غرام ديال خميره الحلويات، عندي معلقه كبيرة ديال خميره الخبز، عندي 100 غرام سكر الخشن، عندي 60 مليلتر ديال زيت المائدة، وعندي الماء للتخلاط. بالنسبة للدقيق عندي هنا كيلو ديال دقيق الحلويات، وعندي واحد جوج كيسان ديال الفينو اللي هما كيجيو رائعين في القراشل. غادي ندوزو لطريقه التحضير. بسم الله على بركة الله. غادي نبداو بالمليحه، نديرو هاد النواشف هما الاولين. غادي نخلطو النواشف الا الخميره، الماء دافي ماشي سخون بزاف. غنديرو واحد الحفرة وغادي نديرو الخميره ديالنا، غادي نزيدو عليها الماء، غادي نديرو واحد التخليطه خفيفة، وغادي نغطيو العجينة ديالنا بلاستيك، ومن بعد غنديرو واحد الفيطه ونخليوها. دابا غادي نحطوها في العجين معكم بعد ما خمرات لنا العجين ديالنا كما كتشوفوا، تبارك الله ما شاء الله. غادي ندير زويته في يدي. العجينة كما كتشوفوا كتلتصق، ما تكونش يعني قاصحة بزاف، ما تكونش خفيفة بزاف. فقط كنجمعوها واحد شوي باش كيخرج منها هذاك الهواء. دابا غادي ندير دقيق لابد، على هذا الشكل هذا غادي نمشيو. اللي ما بغاش يدير الدقيق فقط يدير يدو في الزويته، يدير على هذا الشكل هذا. نخليهم يرتاحوا واحد شوية ونرجعوا معاكم. ودابا غادي ندوزو للمرحلة ديال التقراص. خصنا ضروري هكا نضغطوا عليهم باش يجيونا خفافين، يجيوش ثقال. دابا كما كتشوفوا عندي هنا جوج صفار البيض، وعندي هنايا الزهر، غادي نزيدو حتى مع المعلقة. كندهنهم حتى من الجنيبات باش كتجي التحميره دايرة بهم كاملين، وكندير لهم التلبيسه ديال الزلجلان. وغادي نخليهم حتى كيخمروا تماما، وعاد نوريكم الطريقة ديال الطياب. شعلنا الفران وعمرت هاد الاناء بالماء، هو اللي السر ديال هاد القراشل فاش كيجيو رائعين. غادي نخليه تما وغادي نحط القراشل فوق منه. القريشلات ديالنا كما كتشوفوا من بعد ما خمروا. خوتي وصلنا للنهاية ديال الفيديو. هادو هما القريشلات ديالنا او القرص، يعني قراشل بلديين 100%. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم وتشاركوه معايا، وما عليكم الا تدخلوا للقناة ديالي وتعطيوني رايكم. كيجيو قراشل رائعين زوينين بزاف، غادي يعجبوكم، وخصوصا انهم بلديين 100%. كنتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو.